اداء خرافي، اداء ممتاز، والله العظيم لا ضايج ولا حزنان ولا اي شيء، اداء ممتع. راضين على اللواعيب، راضين على الادارة، راضين على المدرب. اليوم الريال قدم مباراة قتالية ممتعة لاخر دقيقة. ريال مدريد سوى كل اللي عليه، باقل التقادير كان من الممكن انه يطلع متعادل او فايز، ولكن رغم الغيابات ورغم الاصابات ورغم بدون كيليان مبابي ورغم الظلم التحكيمي، ريال مدريد قدم مباراة ممتعة، قدم مباراة تاريخية. هو هذا الفريق اللي نريده احنا في كل مباراة، وانا متاكد انه بعد هذه المباراة ريال مدريد سيعود الى سكة الانتصارات، ريال مدريد سيعود اقوى واقوى باذن الله تعالى، لان اللواعيب سووا كل اللي عليهم اليوم، قاتلوا قتال مو طبيعي، اليوم كلها كيفت بلعبكم، اليوم كلها راضي عليكم قلبا وقالبا، صح اكو ظلم تحكيمي، اكو اخطاء بسيطة، ولكن مباراة ممتعة جدا روعه، راضين عليكم ونحن معكم دائما وابدا. هلا مدريد. اما انتم فحفلوا براحتكم واحكوا وطربوا، سهروا اليوم، سهروا باكر خميس وميس وتطميس، سهروا براحتكم براحتكم، بس احنا راضين على الملك اليوم.